السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي بقيتوا؟ احوالكم طيبه؟ اموركم 5 5؟ انا طليت عليكم وانتم طليتوا عليا. Alors اخوتي، جينا هذا النهار هذا نهضروا على واحد السيدة اللي معروفة في اليوتيوب، مشهوره، الله يكمل عليها بالخير، الله يعاونها. وحتى حنا عاوناهم من نهار الاول اللي كانت كيديروا الفيديوهات هي وامها وباها، كنا كنعاونوهم، كنا كنوقفوا معاهم، كنا كنشريو، نعمروا التليفون، نديروا كان المهم كنتفرجوا في العائلة البوكريشه. العائلة البوكريشه خوتي، كما كتعرفوا كلكم شنو وقع له وكيفاش وعلاش. بوكريشه الله يجعل ربي يطلق سراحه من هذا المنبر هذا، رجل طيب صراحه، رجل طيب، وحتى مراته طيبه، سميتها الزوجة الاولى طيبة حتى هي، بنت عائله، عائلة محترمه، عائلة طيبه. زعما الصراحة سعاد جوهره عزيزه عليا، كنتبعها، الفيديوهات ديالها زوينين ومحترمين، وكما تنقولوا كاع الناس كيتفرجوا فيها وكيبغيوها. وانا براسي اخوتي من المعجبين ديالها ومن المعجبه ديال بوكريشه، ما نكذبش عليكم. ولكن اخوتي دابا هاد البنت ديالهم كما تنقولوا اخوتي خرجت من الجنب. هاد البنت ديالهم يسرى خرجت من الجنب، ما عرفنا من تبعوها، وحنا من المتبعين ديالها. انا من المتبعة ديال يسرى من زمان يمان، ملي كانوا الوالدين ديالها باقيين مجموعين، وملي تفارقوا، وملي كان باهم كيعجل لهم وكيطيب لهم وكيحط لهم، وامهم فارقه مع باهم. المهم ديك الحاله ديالهم راكم عارفينها خوتي. دابا خوتي يسرى ما بغاتش تحمد الله، يسرى ما بغاتش اخوتي تحمد الله. علاش ما بغاتش تحمد الله؟ ربي نهار الاول كانت كتحماق على هاد الزوج سميتو زهير، كانت كتحماق عليه، عندها العمر الا ما داتوش تحماق، كانت الا ما داتوش تحماق. وناض اخوتي هادوك زهير قال لك تصنت عليها انا في واحد ال live ديالو، قال لك تعرف عليها شهر اخوتي، شهر اللي تعرف عليها، اللي تعرف معاها عليه ومشى معاها عليه ودار معها كما تقولوا دار معاها علاقة جنسيه. شهر قال لك ما كاملش. قال لك اخوتي ماشي هو اللي دخل بها وماشي هو اللي اغتصبها. شوف دابا اللي مغتصب شكون هو مازال ما عارفيناش. المغتصب ديال يسرى راه دابا كيتفرج فينا وكيتفرج فيهم وكيتفرج في الزوج ديالها وكيتفرج فيها هي وكيتفرج في والديها وكيتفرج في كل شيء. المغتصب راه كيتلدد ياك اخوتي. هاد الولد زهير مسكين ما كناش كنشوفوه نهار الاول في السوشيال ميديا، كنشوفوه مع يسرى نهار اللي وراتو لنا مغطيه له وجهه، وجهه كاع ما كيبانش. دابا ولينا كنشوفو زهير بوجهه عريان كيدافع على راسو، كيدافع على راسو من يسرى، من مراتو، من الزوجة ديالو، كيدافع على راسو منها. النهار الاول يسرى كانت كتحماق على زهير، كتسطى عليه الى نهار بالحيت الجواج اللي عقد، اللي دارت العقد هو راه في الحبس، وصيفط صاحبو اللي عقد عليها، صاحبو هو اللي عقد عليها بسمية زهير، ب la carte زهير. باش تعرفوا اخوتي هاد الولد معقول وباغي الخير وباغي الزوجة ديالو وباغي كلشي ديالو، كان باغيها مسكين من قلبه، وهي كذلك كتقول لك انا كنبغيه وتنحمق عليه. ودابا من يتزوج بها زهير ولات يسرى ما بقاتش حمد الله بالراجل معاها في الدار وتقول الحمد لله كتبتي راجل، كسبتي راجل، زوجه كتسمى زوجه. كتعرفي شنو هي زوجه؟ كتسمى زوجه دخلتي للسنة الله سبحانه وتعالى هو وتزوج بك هذا الراجل وصيفتيه للحبس ب7 شهور ديال الحبس، وخرج من الحبس، وخرج من الحبس، وبقيتي كتلوطي عليه، بقيتي كتلوطي عليه، كتلوطي عليه، كتلوطي عليه باش يتزوج بك ويدير بك العرس. وحنا عينا كتقول لك في التعليق، كنقول لك يا يسرى ما تزربش، يسرى ما تزربش، يسرى تيخرج باك من الحبس، يسرى تيتصالحوا تاع الله وعسى يتصالحوا والديك وتزوج. ونوضتي انت كديري اللي في راسك وتزوجتي وسبكتي وجريتي وانت عروسه وانت كتحيتي وانت عروسه وانت كتشطحي في الطوموبيل ديالك وانت عروسه وانت جاية من الكوافوره كتشطحي ودرتي في الطوموبيل ديالك. المهم ما قصرتيش من جهدك ياك، ماشي مشكل، والله يكمل عليك بالخير ودعينا لك الله يكمل عليك بالخير. هو دابا هاد الزوج نضتي تزوجتي به وكريتو داركم بوحديتها كما زوج وزوجه، سكنتو بين بوحديتكم. امو مسكينه عاوناتو وقفت مع ولدها، امو عاوناتو وقفت مع ولدها حتى جوجاتو بك. كنتي كتلوطي على امو، كنتي دايما انا خالتي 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 يا خالتي خالتي خالتي، كنتي انا اليوم معروض عند خالتي في رمضان، انا اليوم معروض عند خالتي، انا اليوم معروض خالتي. دابا ما بقاتش خالتك، ولات خالتك خايبة وما مزياناش وموسخه ودارها فيها الباق وضربها وهي موسخه معفونه وهي. والحمد لله يسرى حنا شفنا الدار ديالها، راه وراها لنا ولدها، كلها دايرة faïence، كلها دايرة زليج، ما عندوش الباق فين يلصق لها، والفراش غير la ouate، غير داك الشيء ديال التضخيم الاعلى. هذه نقطة. النقطة الثانية، منين تزوجتي به واستقليتي ودرتي دارك بوحدك انت والزوج ديالك، انت والزوج ديالك، نوضتي دابا، نوضتي رحلتي الدار، لا واه كيضربني، لا واه كيفعل لي، لا واه كيدير لي، هو ما كيخرجش لل restaurant، ما كيتعشاش في القهاوي، ما كيمشيش للوطيلات، ما كيدينيش l'hôtel، ما كيدينيش l'hôtel فلاني، ما كيدينيش ال restaurant الفلانية. دابا انت اختي، واش انت اختي مجوجه ولا غنمشي للوطيلات؟ غير قولي دابا انت واش مجوجه على طاعة الله ورسوله وكتوحمي ومريضه وكتقول خصك تمشي للوطيلات تقهوى وتغداي؟ حنا هادشي ما عندناش في السنة ديالنا المغرب، في الدين الاسلامي. هي يعرض عليك ماشي مشكل، واحد النهار مرة في السيمانة ولا مرة كاع في 15 يوم ولا مرة في الشهر تخرجي انت وياه تعشاو شي بليصه محترمه، restaurant ولكن محترمه، ماشي restaurant اللي فيها الشراب وفيها داك الشيء وفيها الشيشة وفيها هادي. راه هو اللي قالها، قال لك ديتيه البلايص اللي ما عمرو شافهم، هو ولد فاس، ما عمرو ما شافهم وهو ولد فاس. وانتي قالت لك لا ما خصوش يديني وعروبي وما يفهمش وما يعرفش. دابا انتي مراة محترمه ومتزوجه وعندك ولدك ولا بنتك في كرشك. في الاول كذبتي على الناس، ما بغيتيش كاع تقولي لا عندك ولد ولا بنت. في التالي ملي يفضحوك الناس بان لك وليد الله يكمل عليك بالخير. نوضتي دابا لو هلا انا خصني نطلق منه، نوضتي رحلتي له الدار، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق ترحلي الدار. دابا هذاك زهير كون كان ماشي ولد الناس راه يقيد بك دعوه، يقيد بك دعوه بان هزيتي له اللي ما عمره ما كان يطيح عليك داك البطل. ملي كخصك تخرجي، خرجي حويجاتك، خرجي الذهيب ديالك، خرجي الحاجة اللي عزيزه عليك، ماشي ترحلي كلشي. والراجل في الخدمة تشوفنا ال live في الفيديو بان انت راحلة وما جالساش في الدار، ماشي حشومه عليك؟ فين غدير وجهك دابا مع المغاربة؟ واش ما كتحشميش يا يسرا؟ يسرا واش ما كتحشميش؟ غير قولي لي واش ما كتحشميش؟ دخلت عليك بالله، هو ما كذبش عليك، انا والله القسم الا هكا الا كنحشم في بلاصتك نهضر عليك، والله الا كنحشم. شحال من مرة ما كنبغيش نهضر عليك كاع، مناش داكشي ديالك باسل ومعيق، باسل ومعيق. امك مسكينه ما خليتلهاش، ما جبيتي حتى شوية لامك، ما جبيتي حتى شوية للام ديالك، واش بهي غير شوية لامك، بخري من حوايجها، قول لامي عطيني شي طريف من حوايجك نبخر منه. واش باين لامك تبارك الله اصولية ومأصله ومفصله. نهار اللي تفرقت هي وباك ما جمعتلوش الحصيصه وجمعت له كلشي، مشات براسها مسكينه، مشات براسها كرات ديك الدويره، مشات براسها وبدات من معلقه للطبسيل للموس الهادي لهادي. تانتي داري منين دابستو وطلع لك الدم ويمكن لوحم، حنا تنقولوا يمكن لوحم، ولكن انت هذاك ماشي وحم، انت عندك، انت دابا عندك 7 شهور ولا 8 شهور عندك، ماشي لوحم، درتيها بالعاني. انا نقول لك علاش بالعاني، حقاش انت قلتي غانا نشد الفم، ارا نتزوج بزهير ما يبقاش يقولوا لي زينة المحارم، ارا نولد مع زهير نحمل معاه. كنتي غتحمق كل نهار غادا عند الطبيب، كل نهار غادا عند الطبيب. نهار اللي شتي راسك حملتي ودوزتي 3 شهور الاولى، دابا هذا الراجل عاد بقى لك ما مزيانش، عاد ما قل ما كيصلحش ما كيسواش، خاصك القهاوي والريستورات وهادشي حنا ما عندناش، ما كاينش هادشي في الامة الاسلامية. كنمشيو للريستورات اياه، كنتعشاو على برا اياه، مرة في السيمانة، مرة في 15 يوم، مرة في الشهر كاع، ومرة في الشهرين، ومرة في 3 شهور ما نمشيش انا كاع ديك ال restaurant. داكشي اللي غنمشي نتعشى في restaurant، ندير احسن عشاء في الدار ديالي ونعيط لامي ونعيط لعكوزتي ونجمعوا ونضحكوا ونلعبوا. هذيك اكثر من restaurant، اكثر من restaurant كاع. مثلا انا مثلت لك، وما كان خاصني يديني قهويني، خاصني يديني القهوة. ورا العيالات الاصولين كيقول لهم الرجال ديالهم يلاه القهوه، وكنقول لهم ما نمشيش، ما عندي ما ندير في ديك القهوه. العيالات الاصوليين تيقول لهم يلاه نمشيو للقهوه، نمشيو راسك، كتقول له لا ما نمشيش، داكشي اللي غنتقهوى نجيب حاجة اخرى، ما خصني القهوه. اش غنشوف في القهوة انا جالسة والرجال كيشوفوا فيا، انا جالسة والرجال كيغمزوني، لاش انا غنمشي معاك للقهوة؟ هو زعما بغى يردك زوجه محترمه. وهذوك زهير على مزويناتو، على مزويناتو دوك زهير، اقسم بالله العظيم لقيتي بحالو. وتمشيتي تطلقتي من زهير ايسرى، والله لا لقيتي بحالو، لا طحتي في شي واحد عيله ما يبقى يشندغك صباح وعشيه، اصبح وعشية يشندغك. وإلا بغى الحبس يمشي ليلو، ولا بغى الكوميساريه يمشي ليلة. الا مشيتي طلقتي من داك الولد الظريف وداك الولد بارئ مسكين، ما كي الهضرة ما كيعرفش يهضر مسكين، بقوة الحشوميه. هو كيهضر هو كيحشم، هو كيهضر هو كيحشم مسكين. حشومه عليك، حشومه عليك اللي شطرتي به اليوتيوب داك الراجل مسكين. حشومه عليك وعيب عليك، حشومه عليك وعيب عليك. هذا ماشي خصيل د ولاد الناس، هادو ماشي خصيل د ولاد الناس، راه عيب وحشومه. هذا المنظر هذا ما كيبغيه لا الله ولا العبد. شطبتي به اليوتيوب. هو مسكين كيخرج علاش دير قناة؟ ايوا عنده الحق يدير قناة باش يطاكي على راسو معاك، عنده الحق يدير قناة باش يطاكي على راسو، باش يطاكي على راسو منك. انت ما بغيتيش حشمي. عاد شفت واحد الفيديو ديالك حاطه في انستغرام، شنو ديك الحالة؟ ال restaurant جالسة في واحد ال restaurant وجالسه وكتغني زعما الاغاني، زعما كتقيلو السم، زعما كتقيلو السم، زعما انا في ال restaurant. ما كانش نوريك ديك الفيديو يا يسرا، وكنجبدو نوريه لك وتشوفيه، كان تشوفيه نوريه لك وتشوفيه. داك الفيديو اللي درتيه ولحتيه في انستغرام، ماشي حشومه عليك، ماشي عيب عليك. دابا حسبتيه، تحسبتي على ظهرو زوجه، تحسبتي على ظهرو الكاغد ديال الزواج، دابا غتحسبي عليه الكاغد ديال الطلاق، وغتحسبي عليه بان المراة مطلقه وعندها ولد، زعما تشدي الفم ديال الناس. والناس كيهضروا فيك، الناس ديال فاس هاضرين فيك، محسوبة عليك، محسوبة عليك زينة المحارم. واخا تعياي تهربي، ما بغيتيش تحمدي الله. كون كان بقى معاك الراجل ديالك كنتي بزاف د الحوايج غطاكي، تشدي الفم ديال الناس، غتشدي الفم ديال العديان، وغتشدي الفم ديال اللي ما كيحملوك لا عند الله ولا عند العبد. وكنتي بزاف ديال الفم غتشدي. كنتي سعفتي راجلك وتبعتيه، كنتي غتوصلي معاه فين انت وياه. ولكن دابا رجعتي زعما راكي كطيحي به، زعما راكي كدمعكيه في الارض. وراه بجهد الله ما غاديش يتي معاك دوك زهير، وغم على من زويناتو، والله لا صرتي بحالو. خلي دابا يتزوج بشي لالاك اللي تشطب بك اليوتيوب. شنو تزوج شي وحده اللي تشطب بك اليوتيوب وتلقاك في الزنقة تضرب لك نتفه وتجبدي لها راجلها وتحلي فمك عليه. شي لا مشات تطلقك ومشات تزوج بوحده اخرى اللي تشطب بك فاس، تبقاي بحال والو، ما تبقايش تخرجي. والله لا خرجتيها بالله من الدار وطحتي في شي وحده لالاتي مولاتي، والله من الدار ما تخرجي. عيله ما شطبت بك اليوتيوب. ولكن c'est dommage اللي قالوا الكبر. دابا مسكين باقي لحد الان كيطاكي على راسو، ومازال كيقول لك خصو يرجع ما يسخاش بولدو، مازال ولدو ما شافو في الدنيا ولا في الاخرة، مازال خصو يشوف عويناتو، يشوف يماتو، يشوف ديالو. دابا انت استغليتي هاد النقطة الضعف ديال داك الراجل، دابا استغليتي النقطة الضعف ديال هاد الراجل هذا، ديال هاد الزهير، هاد البارئ مكتوبة على وجهه البراءة، الولد ولد عائلة ولد الفاميله. كاع الناس صحاب كاع الناس صحاب التجار اللي معاه، اللي فاش جديد معاه، التجار اللي معاه كلشي كيقول لك هادشي كله ما عنده بهم غرض. هو خدام على راسو بلا هاد اليوتيوب، كيشد الملايين حسن منك انتي، فهمتي ولا لا؟ هو يا. اصحابه التجار ما حملوه ما قبلوه يدير القناه، ولكن حنا متفقين معاه يدير القناه. علاش؟ باش يطاكي على راسو منك، باش يطاكي على راسو منك، باش يطاكي على راسو منك، باش يحط لك النقط على الحروف، باش تعرفي راسك مع منتي. انا متفقه مع زهير، وانتي ما عرفتي لما شبهتي، ما شبهتي لامك مأصله ومفصله، ما شبهتي لباك. واخا باك مسكين كانوا كيقولوا عليه راه كيعريك، راه كيوري لك حاشا الناس الشرطة ديالك والكولط ديالك، وراه باش يبين لك، باش يطلعوا الانصاص، باش يهضروا الناس ويهضروا فيكم. انا كنت كمتبعه، انا من المتبعين ديال بوكريشه ومن المتبعين ديال سعاد جوهره، انا من المتبعين ديالهم. هاد الناس المأصلين. شبهي غير لامك بعدا، شبهها غير لامك. هذا الراجل المسكين اللي نوضتي كتشطبي به اليوتيوب، هذا الراجل البارئ زهير اللي الله يعمرها سلعه، اللي قال لك لا غشتيه سحرتي له، قال لك السحر ديك الناموسيه اللي عاد جوجتو ما كملش 4 شهور هذه، والناموسيه كلها صفراء بالسحر اللي كنتي كضربيهم له في الناموسيه، بالماء السحر اللي كنتي كترشيه على الناموسيه، شبعتيه سحور. هادشي اللي كيقولوا واللي تيقولوا الناس اللي كيعرفوكم، وما حنا غير كنسمعوا، حنا غير كنسمعوا. راه هادشي هذا راه حشومه. اتقى الله بنتي في راسك، اتقى الله ورجع للزوج ديالك، وراه محدو كيقول لك رجعي، وداير لك الشان وداير لك قيمة. شي نهار اللي تطلقي منه ما غتبقى عندك قيمة. اللي قال ستاتي ناري يا امي على الزين اللي ما بقات عنده قيمة، ولا في الزناقي دايب كما قال ستاتي، الله يذكره بالخير. تحية لي من هذا المنبر، فهمتي ولا لا؟ دابا كتحسي براسك دابا انت في عمرك 16 عام، هادشي كله جاوزتيه، جاوزتي المحكمة، جاوزتي البوليس، جاوزتي امك، جاوزتي عكوسك، قالت لك غيحطوا عكوسك وانك كتعاطي منها. شفنا في العناوين كيقول لك امي خط احمر، يحسبنا الله راه غينوض الله شنو غيدير؟ ساعة مسكين قال لك غير خط احمر لامي، ما تهضريش تجبديهاش، اللي كانت هي عاوناتو فيك باش تزوج بك وقبل عليك، وماشي واحد شكون غيقبل عليك بزينه المحارم؟ شكون غيقبل عليك؟ شكون هاد الام اللي غتقبل دير ولدها اللي البنت كدير زينة المحارم مع باها؟ على ما كيقولوا الناس، وما تا انا ما شفتش، انا غير سمعت الناس كيقولوا بان انتي فمك دايما كتشكي وتبكي بان زينة المحارم، زينة المحارم عندك، كيقولوها عليك الناس، وحنا كنا من المدفعين ديالك، حنا كنا من المدافعين ديالك انتي، كنا زعما كندافعوا عليك وكنطاكيو عليك. يسرى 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 ترجع لامها، يسرى تصالح مع امها، يسرى دير، يسرى تفعل، وكنطاكيو عليك دايما. باقي لحد الان كنطاكيو عليك، باقي لحد الان. هما الفيديو ديالي رجع شوفهم، مازال لحد الان كندافع عليك وندافع على امك من مرت باك اللي كانت كتحرشكم على امكم انت واختك. هاي اختك تبارك الله رجعت عند امها، رجعت لها من زويناتها غزيونه تبارك الله. فاطمة الزهراء رجعت كتحمق، جالسة مع امها تبارك الله، البنيته على حقها وطريقه، تهنات من ديك مرت باك، وانت تفرحنا لك وفرحنا لك، وزعما ما كذبش عليك، ملي مشيتي لدارك ودرتي دارك فرحنا لك وقلنا الله يكمل عليك بالخير، واخا درتي العرس بلا خبار امك بلا خبار باك، قلنا الله يكمل عليك بالخير. وهذا ولد الناس اللي وقف معاك، ما تلقاش بحال هاد الراجل اللي وقف معاك، اللي يدير العرس بلا باك بلا امك. اي راجل ما يقبلش المراة، فين باها راه في الحبس، فين امها مدابزه مع امها، شكون غيقبل عليك هكا؟ شكون؟ راه حتى شي واحد ما يقبل عليك. عندك حسابك راه غيزيقوك فلوسك، زعما راه عندك فلوس كتبقاي تطمعي الناس، راه عندي الفلوس وراه عندي المحل وراه عندي، ودابا خصني نشري الدار ودابا خصني ندير، دابا هادشي كله كديريه خاصك غير تشري دويره. الله يكمل عليك بالخير، شري دويره ما قلناش، الله يجعل ربي يكمل عليك بالخير، ولكن الزوج ديالك احترميه ورجعي لدارك ورجعي لولدك، وبارك عليك من هاد البهلان ومن هاد البساله ديالك ومن هاد الشيء اللي خرجتي في السوشيال ميديا، راكي شوهتي، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديالي، والله يكون لي اخوتي، الله يرحم الوالدين، الله يكون لي هذا الفيديو فضلا وليس امرا، وتابعوه لي ديروا المشاهدة كاملة، الله يخليكم، الله يرحم الوالدين اللي شاف هذا الفيديو هذا، الله يرحمه باش يوصل اليسرى ولامها والزهير، بغيتم هذا الفيديو يوصل لهم، وبارطاجيو لي اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين. وشكرا لكم.